اول يوم. اليوم انا رايح. إيه، ولك وين شنو تروح؟ شبيك؟ اليوم رايحين للموكب، شبيكم؟ لازم راح على مود نختم هاي حتى الله يوفقنا. احكي. الو، شلونك؟ زين؟ شو ادري فاضي، ما ادري ايش بيهم. اليوم راح نروح للموكب وراح نروح بيت عمك، هذا ابو راس الاقرع. خوش، ابو راس الاقرع. لك لا تغلط عليه، هذا من عمي متوفي. اي عادي، حتى لو متوفي. تغلط عليه. عمي يلا خلنا، عمي بسرعة يلا. ولك يشت انا، يلا راح اروح بسرعة، ما بس خل نروح الهاي. ولك انا هاي احسها بيت هاي تخوف. بيت عمي هاي. تخوف ولك هذا. اليوم نروح يم الجنين. اي لازم نروح. وين السيارة؟ خايس اكو بخ، راح نروح السيارة هاي اسبوع. عجب، اليوم نروح للموكب، اليوم نروح للموكب. أقول لك. سوت قيمة، شوفها. تكل خراء، ما تخليني اشوف يا باي. اقول لك. اقول لك لين تناصل للموكب ابن النعال راسك كأنه كبه. تكل خرج وراسك كأنه طابوقة. عم افتح لي الباب. بعد مرور واحد. اقول لك لين تناصل ابن النعال، هاي سيارة إيه، هاي اقوى منكم. لك لا سوى علي، ولك تعبلو. بعد مرور الاثنين. ساعتين. ولك شغل التبريد، لا ما لازم تبريد. شغل تبريد على وادك وعلى ابن النعال، بعطيك فلوسك واتين ابن النعال شغل. أوه، والله اليوم والله رجعكم. اقول لك خلاص شغل تبريد، هذا شأنك لو لابس عمامه على قول صندوق شغل اليوم تبريد لا على وادك وعلي. لا اوه، شو بيهم هذول؟ كافي ياكلكم. يعطيك الخير. هي شغل تبريد، ترى انسان زفر والله. ولك والله راح ارجعكم، هسه ارجعكم، باوعوا. اقول قول يا الله. لا اتكل الخرا بشوفايه ما تحصل. امشي عال، امشي عال، هي صايب يدينا قام مشي مشي، امشي حال، امشي حال. واليوم والله اليوم عليه اغاني وامشي حيل. ولك ريحة مال عرق والعباس اختنقت. وكاية ما تطلع، هاي سباسبية اقوى منكم، هاي جرجر يا يما وعقلك. ولك راح يطلع من السيارة هذا يشردني، ولك راح يشرد منه. ولك تعال من على والديك، ولك تعال، هذا راح. اقول هذا راح هسه شوية ويجي على كيفك. هيتك الخرا، هو بعد ما يروح بعد ما يرجع بعد مرور 3 ساعات هو ما عندي نت. أدي ما اكو نت. باق نقالي أربع مرور أربع. يا ابوي تعبنا يا ابو. واليوم أقول لك تعال. اليوم دوساتي كبرى من وراي. اقول لك لم تناصل ابن النعال، اهم زين طاحت ساعتك. ولك كافي، والله ساعة واشرد، والله كله خرا، ترى نسوي هنا سين سين. اذا كان اقول لك تعال شو وراي، خلينا نسوي رياضة شوي، تعال مشاو. بعد 5 أو خلينا لم تنوصل، اقول لكم هسه ما بقى شيء راح نوصل، ما بقى شيء. يلا يستي اللي هنا راح ننام. هذا لقينا جسر البصرة. من مرة اشوف هذا الجسر اللي هو مير البصرة. يا باي. ادواسات الكبيرات. اقول هذا بصل بصل. اقول لك اشرب ماء على مود الطيب، اشرب. يلا. اقول لك هذا سوينا فجل. هاي بصل كان خايسة، إيه البصل بس حلو الله. اقول لك من النوع ما تدور ويانا. ولك انت مو راح تروح هناك، تريد تصعد خير. اليوم انا سلاح في النينجا، حصعد فوق الجبل. اي راسي، هذا باكيت معلاق بيحفظ. واليوم انا سلاح في النينجا، اركض في السماء. اقول لا تغلط عليه بالنعم، ولك عم انحصرت. قول علي. وقمت تعال تعال لقينا درا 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 درا. يقعد. اقوم. لقوا مسبح والله، تعالوا. انا ما صدق كذاب. بيك. وخروا. وكم مسبح وكم. اوه حلو، باشوف رجلي. هذا والله حلو. هذا ماي مجاري، طلعوا منه ولك، يلا طلعوا ولك، والله ماي مجاري، تعال شوفوا، ما شوف مال مجاري، طلعوا. خما تاكل خيره، تعال اسبح، كاتلك الوسخ. اليوم راح نجيب اكل. أخ. اي. تعال اسبح بنقواد راسك مربى. اوه شوف جايبين. وما نرجع. اليوم ما نرجع. ولا شبيك من النعل. اليوم هنا نفتح موكب، وهنا نبقى، هنا النسوان هنا يرقصون، وهنا الولد يرقصون، وهنا اكو شغلات هواي راح نحط، وهنا نحط هذا اللي يسوي يقرا النوم. اريد اروح لامي. يلا اليوم نفتح هنا موكب، اليوم نفتح هنا موكب، تعالوا وياي، تعالوا اليوم راح نفتح هنا موكب، وهنا نسوي على حجرة سين سين. جماعة جماعة كلكم ساعدوني. ساعدوني ام الرحمن. ولك شلون نساعدك؟ ما تقول لي هذا شلون نساعدك؟ والله ما ادري. والله ما ادري هسه شو نسوي. خلنا نسوي سلسلة بشرية. سلسلة بشرية، خوش، يلا سلسلة بشرية، سلسلة بشرية، تعدينا للبصرة، المقتدي للبصرة، وقم لا وياي. لا ترجعون، لا ترجعون، تطيحون. طيزك ايش كبرته. هلو ساعدوني. يا طيزي يا ريحة. يابا اجت النجمة. الفضائيين. يا ابوي صنديحة. والله حلوة، شلون تونسنا بالموكب، الله يا ابوي والله حلوة تخبل، بس قمر وين؟ قمر وين؟ ما ادري والله. ما ثاني حطوا لايك واشتراك، وانتهت الحلقة ولا شلون ننزل الجزء الثاني، و bye bye. bye bye، وادق لكم صنديحة ان شاء الله. ها؟ اقول لهم صنديحة. وانا صنديحة بعد. يلا.